يعطيكم ألف عافية. وصفتي لليوم إن شاء الله رح تكون خبز بحشوة البطاطا والجبنة. هاي الوصفة من الوصفات جدا شهية للبطاطا. وبالنسبة للعجين اليوم اللي عملتها بالفيديو، هي ممكن تستخدموها لأي نوع من المعجنات. عجينة قطنية رائعة. تابعوا معي الفيديو وتعالوا نشوف طريقة العمل. في البداية هون رح أحكي عن البطاطا اللي استخدمت هون 5 حبات من البطاطا، وأكيد الكمية تقديرية. هون البطاطا طبعا غسلتها قشرتها ورح أقطعها على شكل مكعبات كبيرة. بعديها رح أنزلها بالطنجرة حتى أسلقها. رح أورجيكم الكمية اللي طلعت معي، هاي الكمية كلياتها. هلا هون رح أنزل فوقيها المي السخنة حتى أغطي كل البطاطا. بعديها بحطها على الغاز. بالنسبة للغاز عنا طبعا رح يكون على العالي. حطيت هون على مية السلق معلقة كبيرة من الملح، ورح أترك البطاطا حتى تستوي عندي تماما. بهاي الفترة رح أحضر للعجينة. بالنسبة للعجينة هون رح نحتاج كاس ونص من الحليب السائل. طبعا عنا هون الحليب لازم يكون دافي. ورح نحتاج من المكونات هون بيضة مع بياض البيض. صفار البيض الثاني رح أخليه على جنب حتى أدهن فيه وجه الخبز. البيض عنا لازم يكون درجة حرارة المطبخ. رح نحتاج معلقة أو نص من السكر، بالإضافة إلى معلقة كبيرة من الخميرة. ورح أحط هون معلقة صغيرة من الخل الأبيض، بالإضافة لنص كاس من الزيت النباتي. هيك عندي المكونات تمام. رح أستخدم المشبك، رح أخفقهم كثير منيح مع بعض. هاي الخطوة كثير ضرورية حتى تطلع معنا العجينة ناعمة. طبعا هون بعد ما خفقتهم مدة دقيقة رح أغطيهم، رح أتركهم من 5 دقائق ل10 دقائق حتى تفور عنا الخميرة. زي ما بحكي لكم دائما لازم نتأكد عنا إنه الخميرة فارت قبل ما ننزل الطحين. بالنسبة للطحين هون رح نحتاج 4 كاسات من الطحين. أنا هون بعرف نوع الطحين والعيار. انتو حطوا 3 كاسات ونص. نص الكاس بتحطوه حسب حاجة العجين. رح استخدم هون معلقة صغيرة من البيكنج باودر. استخدمت أنا الخاص للخبز، ممكن تستخدموا الخاص للحلويات. آخر إشي هون رح أحط معلقة صغيرة من الملح. بهيك عندي مكونات العجينة جاهزة. رح أعجنهم. العجن عندي هون في البداية بيكون على سرعة واطية. أول ما أشوف عندي العجينة لمت بعلي السرعة شوي شوي. أكيد هاي العجينة ممكن تعجنوها على إيدكم، بس أنا عشان السرعة استخدمت العجانة. هون وأنا عم بعجن فيها حسيت إنه بدها شوية طحين، رجعت حطيت معلقتين من الطحين. زي ما حكيت لكم أنا هون استخدمت 4 كاسات من الطحين، انتو حطوا 3 كاسات ونص. النص الكاس بتحطوه حسب حاجة العجينة. طبعا العجينة ما تشدوها كثير في الطحين، أهم شيء إنها ما تكون بتلزق معكم في إيدكم. رح أورجيكم هيك عندي العجينة. طبعا رجعت لميتها، حطيتها بصحن نظيف، رشيت فيه شوي من الطحين. بغطيها بتركها ترتاح من ساعة لساعة وربع حسب الوقت المتوفر عندكم. الخطوة اللي بعديه هون راح أجهز للبطاطا. طبعا عندي البطاطا أول ما سلقتها صفيتها كثير منيح بالمصفاي، ونزلت هون 50 جرام من الزبدة. راح أحط هون معلقة كبيرة من الملح، بالإضافة إلى ربع معلقة من الفلفل الأسود. وراح أستخدم هون قشور البصل والثوم، مش متوفرة حطوا بودرة البصل والثوم كمية بسيطة. واخر اشي هون حطيت البقدونس. راح استخدم هون مضرب التقليب. طبعا في البداية بيكون عندي على سرعة واطية، بعديها بعلي السرعة شوي شوي. واول ما اشوف عندي البطاطا صارت مثل العجينة راح استخدم هون الشبك حتى انعم فيها البطاطا. طبعا عندي البطاطا هون لازم تكون كثير ناعمة. المدة حسب كمية البطاطا. طبعا هون الاطراف لازم تنزلوها. رجعت هون خفقتهم مدة دقيقتين حتى تأكدت تماما إنه العجينة ما فيها أي إشي من التكتلات. أكيد عجينة البطاطا هاي ممكن تعملوها بالهراسة العادية أو بالشوكة، بس أنا هون استخدمت العجانة عشان السرعة. هون رح أنزل جبنة الشيدر، بتعطي نكهة كثير طيبة. الكمية تقريبا هون أنا استخدمت 150 جرام من جبنة الشيدر. بقلبهم مع بعض، وبهيك عندي عجينة البطاطا صارت جاهزة. هلا هون بحطها بصحن وبغطي وبدخله الثلاجة. طبعا الأفضل إنها تكون عنا عجينة البطاطا باردة لما نيجي نشتغل فيها. هون الخطوة اللي بعديها رح نشوف العجينة. طبعا هيك عندي العجينة بعد ما تركتها تقريبا ساعة وربع. ما شاء الله العجينة بجد ناعمة وطرية. زي ما حكيت لكم هاي العجينة ممكن تستخدموها لأي نوع من المعجنات. رح أطلع الهواء منها ورح أرجع أعجنها شوي، وبعديها رح أقطعها. رح أحكي ملاحظة كثير مهمة بالنسبة للعجين. الخل هو بيعطي هشاشة للعجينة. في حال استخدمتوا البيض بأي نوع من العجين حطوا معاه معلقة صغيرة من الخل،
هون طبعا رح أقطعها. بالنسبة للتقطيع عملت عندي 15 كرة. إذا حبيتوا تعملوهم حتى 18 كرة برجع لكم، بس 15 كرة كان الحجم وسط كثير مناسب. آخر خطوة هون رح أغطي قطع العجين حتى ما ينشف معنا وجه العجين. تركته هون مدة تقريبا 10 دقائق، بعديها اشتغلت فيهم. الخطوة اللي بعديها هون بلشت أشكل بالبطاطا على شكل كرات. هاي الخطوة كثير بتساعدكم بالشغل. حجم الكرة على حسب حجم كرات العجين. هلا هون رح نبلش بطريقة التشكيل. طريقة التشكيل كثير سهلة وبسيطة. رح ناخذ كل قطعة عجين، طبعا هون لازم نرش الطحين. الطحين بيساعدنا بالشغل. ورح أحط كمية من جبنة الموزاريلا، بعدها رح أحط قطعة البطاطا، ورح ألم الأطراف زي شكل السرة. طبعا أنتوا عم بتلموا بالأطراف لازم تشدوا عليهم كثير منيح. وآخر إشي هون سكرتها كثير منيح حتى ما تفتح معنا أثناء الخبز. هون رح أشتغل كل الكمية. رح أحكي شغلة كثير مهمة بالنسبة للعجين. كل ما كانت معكم العجينة مرتاحة بتساعدكم كثير بالشغل. بالنسبة للقطع طبعا اللي اشتغلتها رتبتها على صواني. الصواني فرشتها ورق زبدة. مش متوفر عندكم ورق الزبدة ممكن تدهنوا الصينية بكمية بسيطة من الزيت النباتي. هيك عندي بعد ما خلصت كل الكمية رح أترك هون القطع ترتاح. طبعا هون تركتها تقريبا مدة نص ساعة، بعديها دخلتها الفرن. هون قبل طبعا ما أتركها ترتاح لازم أغطيها حتى ما ينشف معنا وجه العجين. رح أورجيكم هون عند القطع بعد ما تركتها ترتاح. هلا هون رح أدهن الوجه بكمية من الزبدة. طبعا هون استخدمت معلقة كبيرة من الزبدة. دهنت كل القطع فيها وفردت كل قطعة بهاي الطريقة. وآخر إشي هون رح أدهن الوجه بخلطة التلميع اللي هي صفار البيضة، بالإضافة إلى معلقة كبيرة من الملح ونص معلقة من الخل الأبيض. هون كمان دهنت كل القطع ورشيت كمية بسيطة من السمسم الأبيض. عندي الصواني صارت جاهزة. هلا هون رح أدخلهم الفرن. بالنسبة للفرن رح يكون عنا فرن حامي على درجة حرارة 200، الرف الوسط. أغلب الخبز عندي كان من تحت، وأول ما بلشت تاخذ معاي لون ذهبي شوي غامق من تحت شغلت الشواية من فوق. طبعا بعد ما طلعتهم من الفرن تركتهم يرتاحوا مدة 10 دقائق. طبعا لفيتهم بقطعة قماش بعديها قدمتهم. ما شاء الله الريحة والطعم بجد أكثر من رائع. طبعا إذا حبيتوا أنكم تشكلوهم على شكل مثلثات أكيد ممكن. طريقة التشكيل زي ما أنتم بتحبوها. وهي وصفتنا لليوم. بتمنى إنها عجبتكم، وبتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم القناة، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة. ويعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة.